اتجوزتي ما اتجوزتيش، خلفتي ما خلفتيش، انت هتعدي من مرحله المينوبوز. القيمه بتاعتها في الخصوبه بتاعتها، انك انت تقدري تجيبي اطفال. وانس ان دي راحت منك، ده معناها ان قيمتك للمجتمع انتهت. وكل واحده قعدت معايا بتحكي لي عن المشاكل اللي هي بتعاني منها، وقال لك لا ده بيزود احتمال حدوث سرطان الثدي. مخنا عنده قدره خارقه للتاقلم مع الحاجات الجديده. انا بالنسبه لي هي رحله جميله. احنا ضروري اكلنا يتغير، محتاجين بروتين اكتر، وامتى هتيجي على نفسك وامتى مش هتيجي، ودي رحله مهمه قوي. جولنار. هاي هاي ازيك انتي؟ ميرسي قوي انك جيتي النهارده. على ايه؟ محدش ميرسي ان قالك. انتوا قلتوا لي اجي. لا انا مبسوطه قوي اني قابلتك. انا وانا كان بقالي كمان. فتره بتابع صفحتك وعايزه اشكرك قوي على اللي انت بتعمليه. على ايه؟ ده عايزه اقول لاي حد بيتفرج علينا ان احنا النهارده هنتكلم عن موضوع تقيل قوي اقوله بالعربي، اللي هو الناس بتسميه انقطاع الطمث او بيسموه سن اليأس، اللي هي ما عنديش اي فكره مين المؤذي اللي سماه كده برضو. هي استقطبت، لكن هي مفروض سن اليأس من الدورة، يعني ان الدورة خلصت خلاص. بس هم سابوا الباقي وحطوا اليأس، وهو ده الاسم هو ده الاسم الدارج للأسف. احنا لو اي حد بيسمعنا النهارده وقدر ان هو يقترح علينا اسم حلو، بيتهيألي ان احنا ممكن نعمل يعني نديلهم جايزه ظريفه، فممكن والله نسعى لهذا نديهم الموضوع. كتاب، نديهم كتب من بالظبط. عندي. لا يا ريت فعلا لو نقدر ان احنا نغير المفهوم بتاع الاسم دوت، لان حتى الاسم بيشجع الواحد انه ما يبقاش عايز يبقى له اي علاقه بالمرحله دي، مع ان كلنا هنعدي فيها سواء شئنا او ابينا يعني. ده بدون ادنى شك. ودي نقطه ناس كتير قوي ما بتبقاش عارفاها، ان اتجوزتي ما اتجوزتيش، خلفتي ما خلفتيش، انت هتعدي من مرحله المينوبوز. يعني ممكن تبقي الحمل ما يهمكيش عشان انت ما اتجوزتيش، او يعني قصدي بس مينوبوز هتعدي بيه. ملهاش دعوه بقى انت في ايه حياتك عامله ازاي، دي حاجه ضروري هتعدي منها. اوكي. عندي سؤال. اهالينا زمان ما كانوش طبعا بيتكلموا في الموضوع دوت خالص، فما كانش فيه عليه حوار اصلا. بالظبط. دلوقتي بقينا نتكلم كتير. هل انت حاسه ان ده بقى ترند او بقى حاجه يعني الناس بس بتتكلم عليه بالهدف ده، ولا انت حاسه ان هو فعلا احتياج ضروري في لا هو المجتمع اكيد بتاعنا؟ احتياج، بس هو في شقين. مرحله قطع الدورة، أو إن الدورة تتقطع، أو انقطاع الطمس، أو مينوبوز لو حبينا نقولها، مرحلة طول عمرها ليها تحدياتها. بس خلي بالك إن العمر الافتراضي للبني آدمين اتغير، واللايف ستايل بتاعنا اتغير. احنا دلوقتي بنبقى اكتف وعايشين حياة أكتر بكتير من أمهاتنا وجداتنا. اللي احنا بنعمله دلوقتي وإحنا زي 56 أو 60، مش زي الحاجة لما كانت بتبقى عندها 55 سنة، كانوا بتعتبر خلاص هي ست عجوزة، فماشي بتشتكي من كذا، بتشتكي ضمن العجز. انت دلوقتي لا، انت موظفة وبتروحي وبتيجي ومعاكي ولادك وبتودي يعني قصدي حياة اكتف جدا ماشية فيها، وفي نفس الوقت بتتعاملي مع أعراض بتأثر على جودة الحياة بتاعتك. لكن في جزئية أخرى، إن اللايف ستايل بقى بتاعنا ده ليه سايد افكتس أو آثار جانبية أخرى، إن إحنا ستريس عندنا أعلى بكتير، نوعية الأكل بتاعنا أوحش، الهواء بتاعنا أوحش، بنحط كريمات وحاجات على جسمنا. كل دي بيسموها قصدي اسمه ايه ده، استروجين ديسربتورز او هرمون ديسربتورز، بتأثر على الهرمونات في الجسم مع الوقت. عارفة زي لما كانوا يقعدوا يقولوا اصل العيال بياكلوا فراخ بيضة والفراخ واخدة هرمونات، ما على فكرة هو المبدأ واحد. يعني لو احنا بنفكر في ان العيال ليه بقت بتجيلهم الدورة بدري، او ليه بقى مش عارف ايه، علشان بياخدوا هرمونات في الفراخ هو نفس الحكاية بالنسبة لنا. ما احنا كلنا الفراخ دي وحطينا الكريمات اللي كلها هرمون ديسربتورز، كل الحاجات دي. والستريس طبعا الشديد اللي الواحد عايش فيه، كل ده ستريس بيعلي هرمون الكورتيزول، فانتي بقت الأعراض واضحة أكتر، شديدة أكتر، بتبان أكتر بكتير من لما كان الناس بتاكل أكل نظيف ما فيهوش بيستيسايدز أو مواد حافظة، أو
طبيعي ان المرحلة الطبيعية، لان دي مرحلة طبيعية على فكرة. احنا برضو دي نقطة مهمة قوي، محتاجين ما نتعاملش معاها على انها ده مرض ولا لا ولا حالة. هي مرحلة طبيعية جدا في حياتنا، ليها تحدياتنا، زي ما الحمل ليه تحدياته، زي ما الولادة ليها تحدياتها، زي ما ان يجيلك الدورة ليها تحدياتها. بس احنا عادة اللي بنعمله ان احنا بنعلم الناس عن الحاجات دي. البنت لما تيجي تجيلها الدورة بنحكي لها هيحصل لك كذا، وممكن يبقى كذا، وممكن يبقى كذا. الست وهي حامل حماتها تقول لها، مامتها تقول لها. سبحان الله، نيجي على بقى المينوبوز ولا الهوى ولا عندك اي فكرة انت هتواجهي ايه لبقية حياتك. هي مش دي مش نقطة انها حمل 9 شهور، لا، ده خلاص انت وانس ان انت دخلتي في المرحلة دي، ما بعدها ده ما باقي من حياتك، اللي هو ممكن يبقى 20-25 سنة. ممكن تقولي لي تعريف البيري مينوبوز من المينوبوز من البوست مينوبوز؟ هل هم مراحل؟ انقطاع الطمس او المينوبوز متقسم ل3. مرحلة البيري مينوبوز او اللي هي ما قبل انقطاع الطمس، وانقطاع الطمس نفسه، وما بعد انقطاع الطمس. انقطاع الطمس او المينوبوز هو التفسير بتاعه الطبي عند مرور 12 شهر متتاليين من غير دورة شهرية. وانس انك انت عدى ال 12 شهر، انت تعتبري خلاص دخلتي وبقى عندك مينوبوز والدورة اتقطعت. كل اللي ما قبل ده اللي ممكن يستمر بال10 سنين، يعني متوسط السن اللي الستات بتقطع فيها الدورة في حدود 50-51. في مصر بتبقى أقل شوية، بس يعني قولي 50-51. ولكن الأعراض اللي هي مرحلة ما قبل انقطاع الطمس أو البيريمينوبوز دي ممكن تبقى لغاية 10 سنين قبليها تبتدي تحسي بأعراض، وانتي الدورة عندك ماشية طبيعي وحياتك عادية، كل الكلام ده، بس في بوادر للأعراض. بوست مينوبوز او ما بعد بقى انقطاع الطمس، ده بقى بقية حياتك. دي الطريقة اللي جسمك بقى هيتعامل فيها مع نقص مستويات الهرمونات. فلو هنبص عليها من الناحية الهرمونية، مرحلة البيريمينوبوز او ما قبل انقطاع الطمس دي مرحلة تذبذب شديد في الهرمونات. تاخد وقت قد ايه؟ ممكن تاخد لغاية 10 سنين. ولكن لو هنرجع برضو نقول متوسط 4-5 سنين. دي مرحلة تذبذب شديد جدا في الهرمونات، بتبقى طالعة نازلة. وعشان كده ساعات كتير مش سهل انها تتلقط بالتحاليل، لانك انت ممكن تروحي تعملي تحليل هرمونات، بس بحظك ان الساعة وقت ما جيتي تعملي التحليل ده الهرمونات كان مستواها عالي. ظريف انك قلت لي كده، عشان انا عملت تحليل والدكتوره قالت لي ان انا مش في بيريمينوبوز، وانا I tick all the boxes، يعني كل الاعراض عندي. وكان بقالي كتير بقى بقول لجوزي انا بتغير وانا مش نفس الشخص، وانا بقيت عاطفيه اكتر ودمعتي قربت ومخي مش بيركز وبعد ما هريته معلومات عن الموضوع ده زهقته يعني، وطلع تحليل ان انا مش فيه. سمعني بقول له واحده صاحبتي انا اكيد تحليل في حاجه غلط، قال لي بس زهقتيني، والفيلم ده كله لا. فيلم انت عايشاه في دماغك. لا بالعكس. عارفه تقدري تفرقي بينها زي ايه؟ زي ما تاخدي صوره بكاميرا وفيديو. في مرحله البيريمينوبوز مفروض ان تحاليلنا تتاخد زي فيديو علشان اقدر اشوف ده، بمعنى ان انا محتاجه اعمل تحاليل على فترات مختلفه من الشهر لمده 2-3 علشان يقدروا يشوفوا الباترن امتى بتطلع وامتى بتنزل. لكن لو اخدتي لقطه، ممكن اللقطه بحظك تلقطها والهرمونات واقعه، بس ممكن ما تلقطهاش وتبقى هرموناتك شكلها حتى طبيعي. لو هي at a certain time، يعني هم قالوا لي لازم تبقى في وقت معين، في ما تفرقش. بصي من الناحيه الطبيه صعب قوي التحليل يلقطها، صعب قوي، مش بالسهل. فما بعد بقى انقطاع الطمس نفسه بقى، ده لما خلاص بقى التذبذب ده بيقل والهرمونات بتوصل بقى لليفل واطي معين، خلاص الدورة بتقطع. والدورة بتقطع عشان المبيض بيبطل يشتغل. ما بعد بقى انقطاع الطمس ده خلاص الدنيا أهدى والأعراض أهدى، لأن مفيش تذبذب، فجسمك بيبقى عنده فرصة إنه يتأقلم مع البيس لاين الجديد أو مع الحياة الطبيعية الجديدة. بياخد شوية وقت، بس هو بيبتدي يتكيف مع المستويات بتاعة الهرمونات اللي موجودة دلوقتي. عشان كده دايما بيقولك أكتر فترة صعبة على الستات
مش مرحله ان البيريد تقطع، هي الفتره اللي قبليها وقت التذبذب. التذبذب هو اللي بيعمل اللخبطه بقى، وكل الاعراض اللي الناس عارفاها واللي مش عارفاها والحاجات دي كلها بتحصل في الفتره اللي قبل ما الدوره تقطع. اوكي. طب سؤال، ليه الناس يعني في ستيجما كده او في وصمه على البيريمينوبوز؟ يعني انا لما كنت بقول لاصحابي انا اكيد فيه وعندي اعراض غريبه جدا، كان يقعدوا يقولوا لي لا ما تفكريش في الموضوع ده، طلعيه من دماغك، لا احنا لسه بدري علينا. يعني ليه احنا متأزمين من الموضوع ده مع انه هو حاجه طبيعيه جدا؟ بصي انا الهاشتاج بتاع الصفحه بتاعتي قيمتك مش في خصوبتك. بس احنا للاسف الستات طول عمرها القيمه بتاعتها في الخصوبه بتاعتها، انك انت تقدري تجيبي اطفال، ان انت تقدري تخلفي. وانس ان دي راحت منك، ده معناها ان قيمتك للمجتمع انتهت. فعشان كده دي حاجه متربيه في، ومش على فكره مش بس في مصر ولا في الوطن العربي، ده في العالم كله. العالم كله بس سابقنا شويه في التوعيه بمرحله المينوبوز والكلام ده كله، بقى فيه كلام اكتر، بقى فيه ادويه اكتر، بقى فيه ريسيرش اكتر، بس ما زالت النقطه دي الستات. ولو هتبصي بقى خديها بقى بالعكس، احنا كان زمان برضو في سن امهاتنا وجداتنا الستات كانت بتسمح لنفسها انها تكبر. احنا ما بنسمحش لنفسنا ان احنا ممنوع. نكبر. اوكي. بقى في بارانويا من الكبر انك انت تكبري. والستات بتجيبها لبعض اللي هو يعني فانت تقولي اصل انا البيريد لا انت بتهزري، لا تقطع ايه وبتاع إيه؟ يعني لا شر بره وبعيد. اما فطبعا ليها ستيجما. احنا كستات بينا وبين بعض والرجاله طبعا بقى قيسي بقى على ده، هم مش عارفين اصلا الموضوع ايه ولا ايه اللي بيحصل ولا اي حاجه، فبالنسبه لهم خلاص بقى مش يعني مش مهم، مش موضوع ذات اهميه. فهتلاقي ان الستيجما جايه من الستات اكتر منها من الرجاله نفسهم. اوكي. طب دي حاجه مهمه ان انت بتقوليها دي، ان احنا علينا دور ان احنا طبعا يعني نكسر الوصمه ديت ويعني ندرك ان دي حاجه طبيعيه جدا زي اي حاجه بتحصل، ونتكلم عليها عادي يعني عادي خالص مفروض. بالظبط. طيب سؤال كمان، بغض النظر عن الاعراض المعروفه قوي اللي هي الهبات الحراريه بيسموها هبات السخونه هبات السخونه، او يعني الحاجات المعروفه، ايه الحاجات الغريبه او مش معروفه قوي ممكن الواحد ما يبقاش متوقعها؟ بصي بصفه عامه طبيا مع الريسيرش اكتشفوا ان في 33 عرض بيعتبروا من اعراض المينوبوز او انقطاع الطمس. زي ما انتي قلتي الحاجات المعروفه هبات السخونه، اللخبطه في الدوره، ممكن في ناس تبقى عارفه ان المود بيتغير او الحاجات دي كلها، ولكن في حاجات تانية كتير من الناس ما بتبقاش عارفاها. مثلا الجفاف المهبلي او الجفاف عامه. ليه البشره بتتغير في المرحلة دي؟ لأن البشرة بتتغير لأن الاستروجين اللي هو الهرمون النسائي من ضمن وظائفه الأساسية إن هو بيحافظ على الليونة في الخلايا، أيا كانت نوع الخلية إيه. الخلية دي في جلدك، الخلية دي في المفاصل، الخلية دي في الأوعية الدموية. فالاستروجين ماستر هرمون، بمعنى انه متواجد في نسبة مهولة من خلايا جسمك ليه ريسبتورز. فكل ما كل ما بتقل، كل ما الريسبتورز دي ما بتلاقيش الاستروجين، كل ما الطريقة اللي بتتعامل بيها بتقل. فمن ضمنها الليونة دي بتنطبق برضو على المهبل. زي ما بيحصل لك الجلد بيبقى جفاف، ما هو المهبل أنسجة. طب ممكن تطمنيني على الجلد لو سمحت، بعد ما نعدي المرحلة دي ترجع اللونة تاني ولا اللي راح ما بيرجعش؟ لا خلاص خلاص. طيب الله يطمنك. لا لا للأسف يعني في حاجات، هي دي في حاجات انت ضروري تتعلمي انك انت to accept. في حاجات هتقدري تاخدي لها supplements او مكملات غذائية تساعدك انها تسهل الفانكشن بتاعتك في حياتك، وفي حاجات امر الله خلاص ما يعني هنعمل ايه يعني. طبعا
احنا مش عاوزين نتكلم، او ممكن نبقى نتكلم في الجزئيه العلاجيه، لان في جزء كبير من الناس بره بياخدوا هرمون ريبليسمنت او هرمونات بديله علشان يعوضوا الاستروجين والبروجسترون اللي ناقص. فده بيحسن طبعا تاني من الاعراض اللي احنا بنتكلم عليها دي. فلو هنرجع تاني لنقطه الاعراض اللي مش معروفه، فقدان الرغبه الجنسيه، الم في العلاقه، هرش في الجلد. انا ما عنديش هرش، بس كل شويه احس ان في نمله انا ماشيه عليا بالظبط. لما قربت اتجنن، وبعدين ابقى متاكده ان في حاجه ماشيه عليا، لا، بعدين قريت تنميل. ان ده تنميل. بس ايه اللي يعني ايه اللي في هرموناتنا ممكن يعني كان في هرمون مسؤول اني ما احسش بالنمله مثلا لا، وقل الأعصاب. ولا ده اعصاب. اوكي. ما هنرجع تاني نقول لك استروجين ريسبتورز او مستقبلات الاستروجين موجوده في كل الخلايا اللي في جسمك، من ضمنها الخلايا العصبيه. اوكي، فاحساس النمله اللي ماشيه دي ممكن عادي جدا علشان الاستروجين ريسبتورز مش قادره تلقط انف استروجين، فدي بتحصل. ايه تاني؟ مفاصل. طبعا عادي جدا، الام في المفاصل، الكتاف، وش في الودان، هرش في الودان من وش دي ممكن تجنن اي حد. بالظبط. تبقى قاعد سامع يعني وش في ودانك. بالظبط. مشاكل في الذاكره، ده ممكن نكتب كتاب فيها. تركيز، تقلبات مزاجيه، ده اكيد. عياط اوكي. ممكن تلاقي نفسك بقيتي كويسه قوي بعديها، ما في يعني قصدي عارفه زي لما بيقولك التقلبات المزاجيه بتاعت الحامل اللي هي تبقى مبسوطه قوي وبعد كده مره واحده تعيط، نفس الحكايه. ايه تاني؟ طبعا مشاكل القلب والضغط والحاجات دي كلها بتزيد مع المينوبوز، لان لو هنرجع تاني للي احنا قلناه عن الاستروجين انه مسؤول عن الليونه، هو مسؤول ايضا عن الليونه في الاوعيه الدمويه. فبالتالي لما الاوعيه الدمويه الليونه بتاعتها بتبقى اقل، ده معناها ان انت عندك قابليه اعلى ان ممكن يجيلك مشاكل في القلب او جلطات او الحاجات دي. عشان كده الستات بيجيلها امراض القلب والضغط اكتر بعد مرحله المينوبوز. الرجاله لا، الرجاله ما عنده استروجين، بيسموه كارديو بروتكتور او بيحفظ الجهاز بتاع القلب والاوعيه الدمويه. فلما بيقل جزئيه الحفاظ دي بتقل معاه. فعشان كده برضو مهم قوي ان احنا نبقى عارفين احنا داخلين على ايه، علشان وده انا دايما بحب اقوله ان حتى بالنسبه للبلد التوعيه دي مهمه. هتوفر لكم فلوس يا جماعه من كتر الستات اللي بيجي لهم ضغط وبيجي لهم جلطات ما هو لو انت عاملين توعيه كافيه، الستات ممكن تاخد بالها اكتر من صحتها، فبالتالي نتجنب المشاكل اللي هي تعتبر بقى مشاكل جامده، مش مجرد اصل جلدي بيهرشني او عندي تقلبات مزاجيه مثلا. يعني في مشاكل منها هشاشه العظام. اكيد الاستروجين بيساعد ان العظم يتحط عليه الكالسيوم ويتحط عليه كل المواد اللي بتحتاج ان هو يبقى كويس. لما الاستروجين بيقل الهشاشه بتبقى اسهل. طب سؤال، شو نتأكد منين لو دي يعني دي أعراض البيريمينوبوز أو المينوبوز، ولا هو كبر سن عادي؟ أنا السؤال بتاعك بصراحة صح. لأن في أعراض كتير متداخلة مع حاجات كتير. يعني مثلا ممكن تيجي تقولي لو الغدة عندك، الغدة الدرقية مش شغالة كويس، ممكن تديكي شوية أعراض شبيهة بعض أعراض المينوبوز. بعض مثلا لو عندك فايبروميالجيا ممكن تديكي أعراض شبيهة برضو بالآلام والحاجات اللي ممكن تيجي مع المينوبوز، مع المود سوينج. فهي محتاجة حد يكون بيفهم كويس في المينوبوز، خاصة لو الدكتور النساء. وإحنا في questionnaire أو لما بنيجي ناخد حالة حد، ده بيبقى فيه 22 سؤال الست بتتسأله، وقصاده بتدي انت حاسه بالاعراض دي بشده قد ايه، مفيش خالص او شويه او جامد او وعلى اساس الاعراض دي بنقدر نحدد هل الاعراض دي متوافقه مع
البيريمينوبوز او مرحله ما قبل قطع الدوره، ولا دي ممكن تبقى حاجه تانية؟ طبعا ممكن برضو لما يعني بيطلب تحاليل ممكن تلاقي نقص فيتامين دي يعمل بعض الأعراض، ممكن نقص المغنيسيوم في جسمك يعمل أعراض. فعشان كده هي مش 1+2 بيساوي 3 في الموضوع ده. انت بتحتاجي شوية بحث كده لغاية لما تقدري تفهمي دي ممكن تبقى مرحلة ما قبل قطع البيريد ولا لا. اوكي، طيب ازاي نخلي اسرتنا او جوازنا بالتحديد يبقوا سبورت او دعم لينا في الرحله بتاعتنا ديت، من غير ما نبقى احنا كمان بنستغلها كشماعه؟ يعني انا لقيت نفسي كل شويه اقول انا نسيت اصل ده بيريمينوبوز، لا انا ما عملتش اصل ده بيريمينوبوز، لا انا تعبانه قوي ده بيريمينوبوز، لا مش هقدر اخرج. يعني ازاي ان احنا ما تبقاش شماعه وفي نفس الوقت نفهمهم احنا بنمر بايه ويبقى هما بيمدوا دعم لينا. بصي النقطه اللي انت بتتكلمي فيها بصراحه مهمه جدا، لان للاسف دي مرحله بيحصل فيها مشاكل كتيره في الجوازات. ودي حقيقي. الله يطمنك. لا اصل يعني all good news. نو ما هو لو ما فيش وعي صح، انت مش هتبقي فاهمه. صح بالظبط. لو في وعي وشريك حياتك شخص هتقدري تقعدي تتكلمي معاه بكل عاوزه اقول ايه، يعني بكل اللي جواكي، هنساعد بعض في المرحله دي. يعني ما فيهاش مشكله. لكن فعلا اللي بيحصل بالذات بقى فيما يخص الجزئيه بتاعه ان بيحصل فقدان في الرغبه الجنسيه او الم في العلاقه او حاجات زي كده، فالست بتبقى انا مش عاوزه يعني، فالراجل يبتدي يبقى ليه هي مالها، هي قلبت عليا ليه، هي فاهمه. فلو العلاقه اصلا فيها مشكله ممكن الفتره دي تزود البعد. لكن لو حصل ان احنا قعدنا واتكلمنا بشكل مفتوح، انا بمر بده وده اللي بيحصل لي، انا هحتاج ان انا علشان اقدر ابقى متقبلة، مثلا لو هنتكلم على مشكلة العلاقة الحميمية، انا محتاجة وقت اكتر منك، محتاجة يعني نغير الجو اكتر، يعني نفكر ايه الحلول اللي ممكن نعملها اللي تساعد ان انا اقدر ابقى في المود اكتر، الالم يقل. ممكن اروح للدكتور يكتب لي مزلقات او مرطبات تساعد ان احنا، والتفهم. انا عاوزه اقول ان دي ممكن تبقى فرصه ان العلاقه الحميميه تزيد اكتر من العلاقه الجنسيه. صح، هو ده طبعا حاجة مهمة جدا، بس أنا يعني أنا متخيلة إن ممكن يكون المشكلة الأكبر لو بقيت من نفسنا وبقى من تقلباتي مزاجي متقلب. طبعا خلينا برضو متفقين على شيء، احنا زي ما قلنا في 33 عرض، كل ست رحلتها مختلفة. مين هيجيله ايه ما تعرفيش. مشاكل النوم، انا بالنسبة لي رحلتي جت بمشاكل نوم، ان انا مش عارفة انام، وانكزايتي وقلق قلق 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 ومش فاهمة انا ما بنامش وعلى طول عندي انكزايتي ليه. وما كانش عارفة، واللي هو الحياة كانت طبيعية، يعني قصدي ما فيش حاجة تخليكي تفكري ان ده ممكن يكون related للبيريمينوبوز. ده كان سؤالي الجاي ليكي. تأثيره على صحتنا النفسية، لأن أنا برضو بقيت قبل السفر مثلا أبقى عندي انكزايتي، عمري ما كنت ببقى بقلق قبل السفر. بالظبط. أبقى بالليل في حاجة كده قلقاني وأنا بنام عادي طول عمري، ما كانش في مشكلة. بالظبط. إيه تاني طب في صحتنا النفسية دي جزئية ممكن في ستات بالذات لو كانوا عندهم قابلية أكتر للانكزايتي زمان، ممكن تلاقي الانكزايتي بتزيد، او لو كان بيجي لهم انكزايتي ممكن يجي لهم بانيك اتاكس. يعني قصدي في بتحصل، هي ممكن تحصل. برضو هنرجع تاني نقول الوعي. انا اول ما فهمت مفيش حاجة بتتعبك قد الخوف. انا كان اللي مجنني ان انا مش عارفه انا فيا ايه، ولفيت على الدكاتره وعملت التحاليل زي ما انتي قلتي، وتحاليل هرمونات، ورحت يمين ورحت شمال وكل لا انتي مكتئبه، وحياه ربنا ما انا مكتئبه. انا يعني انا عارفه ان انا
مفيش مش سبب يعني مم. مفيش مم. ومش قلقانه من حاجه معينه. هو مم. جسمي كله في حاله بانيك، مم. ودماغي كل اللي بتفكر فيه انا بيحصل لي كده ليه، مم. وخوف بقى انا مش عارفه انام، انا مش عارفه انام، انا مش عارفه انام، انا مش عارفه انام. واضطريت بقى اروح لدكتور متخصص في للنوم، وكتب لي دواء ظبطنا بيه النوم لغايه لما اتظبط، ورحت اخدت انتي انكزايتي ميديكيشن. فين بقى بعديها بكذا شهر اتكعبلت في ارتكل من هارفارد بيتكلم عن ان مشاكل النوم والانكزايتي من ضمن اعراض البيريمينوبوز. لمبه نورت بقى. اوكي انا كده فهمت. يعني ما ممكن العرض يبقى بايخ، بس لو انتي عارفة هو ايه صح. عندك الادوات اللي تتعاملي معاه. لو انتي مش عارفة هي ايه اللي بيحصل، ان مخك بيخش في سبايرل بقى. انا ايه اللي بيحصل؟ انا جرالي حاجة، انا في حاجة انا اكتر حاجه خوفتني لما بقت فيري تاسكات بسيطه جدا انا مهنجه فيها، وانا يعني كنت مذيره كبيره انا ابتدى يجي لي الزهايمر. بقت حاجات بسيطه قوي مش عارفه اعملها صح. فدي ابتديت يعني في يوم اكشلي عيطت، لان انا كنت حاسه ان انا وبعدين ما بقتش عارفه هي دي مرحله ولا انا خلاص مخي داخله على ديمنشيا ولا اللي بيحصل لي. يعني دي كانت اكتر حاجه فعلا مخيفه. الجزئيه دي بتتحسن. دي اتحسنت اوريدي. هو ده اللي كنت هقوله لك. الجزئيه دي يعني في حاجات بتتحسن وانس ان التقلبات اللي احنا قلنا عليها دي اللي هو طالع نازل ده بيروح. وفي حاجات زي مثلا الجلد زي ما اتفقنا، لا ده مش يعني خلاص هو مش هيتحسن لان الماده نفسها مش موجوده. لكن مخنا عنده قدره خارقه للتأقلم مع الحاجات الجديدة. ده النيوروبلاستيسيتي بالظبط. النيوروبلاستيسيتي بتاعتنا عالية. بتاخد شوية وقت التقلبات، لكن وانس انك وصلتي لليفل ستيبل او الهرمونات خلاص وصلت لمرحلة الواطية ولكن ثابتة، خلاص بقى جهازك العصبي ومخك بيبتدي بقى يقول طب حلو قوي، يلا بقى نبتدي بقى نظبط مسارات جديدة نوصل بيها المعلومات ونوصل بيها الإشارات بحيث ان احنا نرجع لل بشكل طبيعي. حلو. طب خلينا ايجابي شويه، ايه الحاجات اللي بتتظبط تاني او ايه الجانب الايجابي للرحله دي كلها؟ بصي انا بالنسبه لي هي رحله جميله ليها تحدياتها. انا مش يعني مش هنكر ده، بس انتي على بال ما بتعديها انتي بتكتشفي نفسك وبتعرفي انتي مين وعاوزه ايه وايه اللي هتتقبليه في حياتك وايه اللي مش هتتقبليه، وامتى هتيجي على نفسك وامتى مش هتيجي. ودي رحله مهمه قوي. انتي بتطلعي من الناحيه التانية لا شخص جديد وواثق في نفسه اكتر وبتحبي نفسك اكتر ومتقبله نفسك اكتر. فانا شايفه ان ده يعني هو ده بقى الماتيوريتي او النضج اللي بجد. وبتقدري تبتدي تشوفي بقى الحاجات البوزيتيف اللي في الحاجات التانية وتقدري تعملي اللي انت عاوزاه. ما هو احنا يعني اتعلمت حاجات جديدة وبقيت مينوبوز كوتش وعملت صفحة على انستجرام وبعمل فيديوز وخلي بالك انا اللي اتعلمت ان انا ازاي ااديت على الاديتنج ابس، ازاي اعمل يعني قصدي ما كل الحاجات دي انا اللي بعملها. حاجات جديدة انت بتتعلميها وعادي جدا. ما في مش يعني ما فيش حاجة اسمها اصل انا مش ما هوش سن اليأس، هو بالعكس هي النقطة انت نظرتك للحياة ايه. يا اما دي مرحلة انت شايفاها هتقويكي وتتعلمي منها حاجات كتير جديدة عنك، او بقى مش عاوزة تاخديها بقى وبقيت بروت طنط ست الحاجة. بس دي ملهاش دعوة برضو بالسن، لان انا كنت ساعات بقابل ستات عندها 40 سنة لا ما انا كبرت خلاص. ايوه هو مايند سيت اكتر. اتس ا مايند سيت. اوكي. فبره انت ما بتلاقي
50 ده ولا حاجة بالنسبة الشباب. مفيش. مهم. السبعينات بيتنططوا في كل حتة وبيسافروا وبيروحوا وبيجوا. مم. احنا بقى اللي عندنا المايند سيت مشكلة في السن دي. اوكي. آه. طيب شوية نصايح للمرحلة دي، سواء رياضة، supplements، طبعا أي حاجة الواحد يعملها، حتى لو حاجة meditative أو كده. بصي انت عندك عادة في التعامل ده في سكتين. مم. في سكة منهم مش متوفرة قوي، لا هو اكشلي مش سكتين، هم حاجة واحدة مفروض نعملها بس في عليها إضافة لو نقدر نجدها. مم. الهرمون ريبليسمنت ثيرابي او مم. العلاج بالهرمونات البديله البايو ايدنتيكال كان طلع في فتره من اكتر من 25 سنه، وكان من نوعيه معينه من الهرمونات البديله اللي بتستخدم، واتعمل بحث وقتها في سنه 2000 مهم. وقال لك لا ده بيزود احتمال حدوث سرطان الثدي، مم. وحصل بانيك فظيع في العالم كله، مم. ووقفوا ان هم يكتبوا للستات الهرمون ريبليسمنت ثيرابي. مهم. فين بقى مع الوقت اتعمل ريسيرش اكتر وابتدى يطلع انواع مختلفه من الهرمون ريبليسمنت اللي هي بيسموها بايو ايدنتيكال، او اللي هي تعتبر شبيهه بالظبط من الهرمونات اللي موجوده في جسمك. مم. فدي بتحسن الاعراض كتير مم. جدا. طبيعية يعني تعتبر، ولا لا هرمون is not لا هي طبيعي؟ ما هو لا هي مم. مش طبيعيه، مم. هي هرمونز. مم. ولكن مم. التركيبة بتاعتها الكيمياء، يعني لو مم. هنبص على التركيبة بتاعتها مم. هي أقرب ما يكون للكيميكال ميك اب بتاع ريل هرمونز. مم. مش كل الستات تقدر تاخدها، مم. بس برضو عشان نبقى متفقين. مهم. يعني لو انت عندك تاريخ شخصي مم. لمرض سرطان الثدي، مم. أو حد في عيلة الفيرست ديجري، مامتك أختك بتاع، مم. عادة الدكاترة مش هتنصح. مم. أي نعم الاحتمالية ضعيفة مم. من الهرمون ريبليسمنت ثيرابي إنها تعمل ده، ولكن أي إكسترا احتياط نقدر نعمله فبيساعد ستات كتير. مم. للأسف هو مش متوفر مثلا بالنسبة لنا في مصر خالص، مم. او لو متوفر بصعوبة جدا وعند عدد دكاترة قليلين جدا وبيجيبوه من بره ده بيتاخد مدى الحياة يعني ولا؟ على حسب. مم. لو ابتديتيه بدري ممكن ما تحتاجيش تاخديه مدى الحياة، تقدري مم. تاخديه لغاية ما تعدي الذبذبة. الذبذبة مهم. وخلاص. مهم. اللي هو بيخلي الذبذبة دي ما تبقيش حاسة بيها بالشكل ده. مم. يساعدك على انك تحافظي على عضلاتك، لان خلي بالك احنا برضو مع السن كتلة العضلات بتقل، مم. فطب ده بيضعف برضو الجسم. مم. فليه بنفيتس كتيرة. هل لكل الناس؟ لا مش لكل الناس. مم. مفروض ان يبقى في دكتور نساء متخصص في ان هو يقدر يعالج، او بلاش، ما بحبش كلمة يعالج، مم. يدي الهرمونات دي عشان تساعدك انك انت تتخطي الفترة دي بأقل تذبذب ممكن. مهم. ولكن ده لا يمنع بقى ان الخط الدفاعي الاخر مم. ده ضروري يبقى معمول برضو. مم. احنا ضروري اكلنا يتغير، مم. محتاجين بروتين اكتر، مم. عشان زي ما لسه قايله ان احنا كتله العضلات عندنا هتقل، فبالتالي انا محتاجه ازود البروتين اللي انا باكله عشان ازود كتله العضلات، علشان دي اللي بتعمل سبورت او بتساعد ان المفاصل ما توجعكيش. مم. عضلاتك كويسه، مفاصلك هتقدر تبقى متشاله. فمحتاجين ناكل بروتين كويس، محتاجين ناكل خضروات وفواكه فيها ما يسمى فايتو استروجينز، او اللي هي تعتبر الاستروجين الطبيعي اللي موجود في النباتات، مهم. زي مثلا اللي موجود في البروكولي، زي اللي موجود في الصويا. ما دي كلها نباتات فيها فايتو استروجينز. مهم. فلما باكل النباتات اللي هي او الخضروات والفواكه اللي تعتبر من المصادر للفايتو استروجينز، ده بيساعد ان الجسم يقدر يحافظ برضو على المستويات بتاعته بشكل غير انها اكل صحي. مم. ده يعني قصدي هنحط ده على جنب، ان غير انها ممكن يبقى عندها ده جواها هي اكل صحي. فانا محتاجة اغير طريقة اكلي. ما ينفعش بقى في المرحلة دي الرجيمات القاسية، مم. مش بتجيب نتيجة.
مش اي حاجه بتجيب نتيجه. لا بس حقيقي الرجيمات القاسيه في الفتره دي مش بتجيب نتيجه. ليه؟ لان انت في فتره التذبذب ده زي ما قلنا هرمونات بتلعب، بس في هرمون اخر بيتاثر جدا جدا جدا، وهو هرمون الستريس او هرمون الكورتيزول. ده بيبقى عالي اوريدي في المرحله دي. فلو انا مشيت على رجيم قاسي، الرجيم القاسي الجسم بيحس فيه بستريس، هعلي نسبه هرمون الكورتيزول، وكل ما الكورتيزول بيعلى كل ما قابليه الخسيه بتقل. فعشان كده فكره ان انا اعمل اكستريم دايتس في الفتره دي عاده النتائج بتبقى عكسيه. بالعكس حصل بالظبط. حصل فيرست هاند. اكزاكتلي. انت محتاجه تاكلي هيلثي، تاكلي كالوريز كفايه، نوعيه اكل تغذي جسمك. انت عاوزه حاجات good for you، يعني حاجات جسمك لما ياخدها يحس ان هو كويس. فالفكره اللي انا مفروض ابقى بفكر فيها وانا باكل، جسمي هيستفيد من الاكل ده ولا لا، ونغير فكره جسمي هيخس على الاكل ده ولا لا. لان هقولك حاجه، لو جسمك هيستفيد من الاكل ده eventually جسمك هيخس منه عليه. يعني لان لو هاكل اكل صحي هستخدمه طبعا مش هقعد على نص كيلو فستق واقول ما هو صحي. يعني برضو خلينا انت كنتي معايا ولا ايه؟ حد قال لك؟ يعني فاهمه برضو عاوزين نحط برضو حبه خطوط تحت الجزئيه دي. ان مش علشان الاكل صحي معناه ان انا اقدر اكل منه كميات مفتوحه. اي حاجه هاخد منها اكتر من اللازم مضره بما فيهم الميه. فكل حاجه في الليميت المظبوط. فده بالنسبه جزئيه الاكل. مهم جدا ان احنا نلعب رياضه، ونلعب رياضه بمعنى اوزان. محتاجين هنرجع تاني نتكلم على كتله العضلات. ضروري نقوي عضلاتنا، وتقويه العضلات دي مش هتيجي بس بان انا العب شويه كارديو، او ان انا لا، مش معناه ان انا ضروري اروح جيم. الحمد لله التليفون بتاعنا دلوقتي، خشي على يوتيوب دوري على اي اكسرسايز روتين تقويه هيخلي. طب دوسي اضغطي واعملي شويه ضغط واعملي شويه مش عارفه ايه. هاتي يا ستي 2 دمبل، بلاش هاتي ازازتين ميه وامسكيهم في ايدك واعملي بس ان احنا نقوي العضلات. فاللعب الرياضه بتقويه العضلات جزئيه مهمه جدا. السبلمنتس بقى او المكملات الغذائيه، احنا في المرحله دي بنحتاج مكملات غذائيه اكتر من العادي. الحاجات اللي انا شايفه ان هي اساسيه ان الست تاخدها، الاوميجا مهم جدا. اولا هتساعد لصحه القلب، وهتساعد في الذاكره والحاجات دي كلها. فيتامين دي مهم جدا في المرحله دي عشان العظم بتاعنا، عشان المود، علشان الانكزايتي، عشان الوزن. المغنيسيوم المغنيسيوم ده مهم جدا. المغنيسيوم مش نوع واحد يا جماعه، المغنيسيوم اشكال والوان من المغنيسيوم. كل نوع مغنيسيوم بيشتغل على حاجه معينه. فلو انا مثلا بشتكي من مشاكل في النوم، ارق، عندي انكزايتي، الحاجات دي كلها انا محتاجه نوع مغنيسيوم اسمه مغنيسيوم جلايسينات، بيشتغل على الجهاز العصبي. تفرق كتير قوي عن لو انا مشكلتي في تقلصات عضلات. فانا في ساعتها محتاجه نوع مغنيسيوم تاني، في منه حتى بنقدر مغنيسيوم اويل او زيت المغنيسيوم ده بنقدر ندهنه في على جسمنا عشان يساعد في التقلصات. فنوعيه المغنيسيوم بتفرق حسب الاحتياج بتاعي او اللي انا حاسه بيه. ممكن بقى طبعا اخد بقى فوقيهم واحد مالتي فيتامين، مش هيقول لا يعني. فيتامين اي طبعا لو انا عاوزه اتاكد ان البشره هتفضل كويسه. لكن لو انا قلت انا مش هاخد اي حاجه تانية خالص غير حاجه، هاخد المغنيسيوم، هاخد فيتامين دي، هاخد الاوميجا، وهاخد المالتي فيتامين. دول حاجات ناخدها كده يعني مسلمات ان احنا فعلا محتاجين ناخد منها. في بقى حاجات تانية، في حاجات تانية، بس كل واحد بقى على حسب المشاكل بقى بتاعته الشخصية عاملة ازاي. طب مشكلة شخصية عندي، اتفضلي. شعري اللي بيقع كل يوم ده هيرجع ولا هو كده خلاص في النازل؟ لا في الاغلب هتلاقيها، بس انتي ملاحظه وقوع الشعر. ما هو خلي بالك يوميا مش ده اللي انا عاوزه اقوله. احنا احيانا كتير عاوزه اقول ايه،
الطبيعي في وقوع الشعر عامة مم. لغاية 100 شعراية في اليوم، مم. ده نورمال. مم. فهل انت الشعر اللي بيقع اكتر من 100 شعراية في اليوم؟ مم. الحاجة التانية ان في سايكلز مم. في شعرك، ممكن تبقى في مرحلة معينة بالشهرين 3 الشعر بيقع كتير، مم. فده ممكن يبقى السايكل الطبيعي، وممكن برضو يبقى جزء من المينوبوز. بس مم. لو انا باخد بقى سبلمنتس وباخد مم. الفيتامين، يعني لو اخدتي بقى فيتامينات مخصوصة للشعر والحاجات دي كلها، مم. عادة المرحلة دي بتعدي والدنيا تمام، حلو. طالما مفيش حاجة تانية مسببة وقوع الشعر ده. اوكي، طيب تكلميني عن كتابك. اسمه لذيذ قوي، اسمه بس ما تقولش يأس. بس ما تقولش يأس. كلميني عنه، ايه قصته؟ بصي انا بعد ما عملت الصفحة بتاعتي اللي هي Your Golden Hour، اللي هي معناها الساعة الذهبية، ان انا شايفة ان احنا في التصوير في حاجة اسمها Golden Hour. ايوه. دي مفروض ان الضوء فيها بيبقى مظبوط جدا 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 انك تاخدي احلى صور ممكن تاخديها. الجولدن اور بيجي مرتين في اليوم، مرة بعد الفجر على طول، ومرة قبل المغرب على طول، يعني في العصرية كده. انا اعتبرت ان احنا واحنا صغيرين دي جولدن اور بتاعتنا الاولانية اللي هي بعد الفجر، اللي احنا واحنا لسه اطفال. وانا حاسة ان احنا المرحلة دي الجولدن اور التانية اللي هي احلى وقت ممكن نبقى فيه، اللي هي بعد العصرية كده قبل المغارب. فعشان كده سميتها Your Golden Hour. لذيذ الاسم. المهم، فبعد ما عملت ده كله لقيت مي عبد العظيم من What Women Want و Mind Food Publications كلمتني قالت لي احنا عاوزين نكتب كتاب عن المينوبوز. برافو. عمري ما كتبت كتاب في حياتي خالص، ولا عندي اي فكره. يعني قلت لها يعني انا ما اعرفش انا يعني ما كتبتش كتاب. قالت لي لا انا حاسه انك هتعرفي تكتبي كتاب. قلت لها بالعربي؟ قالت لي بالعربي. فقلت اوكي يلا يعني تجربه. طلع وحش مش هيتنشر. ثانك يو فيري ماتش. ففعلا قعدت بقى قلت مش عاوزه اكتب كتاب يعتبر مانيوال او المينوبوز هيحصل فيه كذا واعملي فيه كذا، لانه مش هتحسي بيه، مش هيديكي اللي انت عاوزاه. فقررت ان انا اكتبه في صورة قصص منفصلة لمجموعة ستات اصحاب من وقت الجامعة، وانا منهم. انا جلنار جلنار جوه الكتاب. يعني انا جلنار وبحكي قصتي مع المينوبوز، وبحكي قصتي ان انا بقيت مينوبوز كوتش، وان احنا طلعنا رحلة مع بعض كستات، وكل واحدة قعدت معايا بتحكي لي عن المشاكل اللي هي بتعاني منها. فمن خلال بقى قصة كل ست من دول بنتكلم عن عرض من أعراض المينوبوز المختلفة، وفي صورة قصة، بحيث انها تبقى انت شايفة نفسك فيها، او شايفة صاحبتك فيها، او شايفة اختك فيها. ده الفكرة اللي حسيت اللي هو جايز كده لما اقراه اشوف نفسي، بدل ما انا مجرد بقرا كتاب معلوماتي مش هيجاوب لي على حاجه. حلو قوي. ولذيذ الاسم قوي. دي مي بصراحه هي اللي فكرت فيه. انا طلعت بقول اسمك فلاحي قوي، اسمك اشيك بكثير. جولنار. انا بقول جولنار. ما هو اسمي تركي. بصي اسمي تركي، اتعلم اقوله. ماشي، اسمي تركي. فبالتالي الاتراك عندهم حرف الاو، فانا اسمي جول يعني زهره، ونار يعني رمان، فانا اسمي معناه زهره الرمان. ولكن انا عشت حياتي كلها هنا في مصر بيتقالني جرنال. جرنان. والتريقه اللي خدتها في حياتي وانا طفله اهرام ولا اخبار، فعادي جدا، خلاص متعوده، مفيش مشكله. فانا متعوده على ده. اوكي جولنار. اوكي، ايه اللي خلاكي تتبني الهدف ده ان انت توعي الناس على الموضوع ده؟ وايه دور كل حد فينا ان احنا ننورمالايز او نخلي الكلام في الموضوع ده شيء طبيعي؟ بصي زي ما حكيت لك على قصتي، انا لما لقيت ان انا بعد اللي عانيته ده، وكانت وقعه جامده، يعني حقيقي على جميع المقاييس وقعه جامده. بس لما فهمت هي ايه، قلت يا نهار ابيض، انا دارسه هوميوباثي ودارسه مش عارف ايه وعامله، ومع ذلك انا وقعت الوقعه دي، وما كانش ولا جه في بالي ان انا ممكن يكون ده
بيريمينوبوز، ما بالك بقى ناس ما تعرفش، ستات ما عندهاش اي خلفيه. فقلت لا يعني ما هو انا في معلومات كتير بالانجليزي، حتى في الشرق الاوسط هتلاقي في الامارات وكده كونتنت كرييترز بتوع محتوى بس اجانب بيتكلموا بالانجليزي وبيوجهوا كلام للاجانب اللي عايشين في الخليج. بس ما كانش فيه بني ادمه بتتكلم عن المرحله دي بالعربي. فقلت لا يعني طب يلا نبتدي طب نقول يا جماعه في الاعراض دي، طب ده في كذا، طب بلاش نحط وصمه العار اللي عليها. ده كان بصراحه الفكره من ورا ان انا ليه قررت اعمل المنصه دي او الصفحه بتاعت الانستجرام دي. جلنار هسألك سؤال بسأله لأي حد بيجي في محدش قال لك ايه؟ محدش قال لي اي حاجه عن الحاجات دي خالص. ده حقيقي محدش قال لي. مينوبوز كتير قوي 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 قوي، ما كانش غالبيه الستات بيتخبطوا بقطر هم مش محدش قال لهم بصوا يمين في قطر جاي. فعشان كده انا شايفه ان احنا دورنا ان احنا نتكلم عنه مع بناتنا، مع صحباتنا، مع جوازاتنا، لان الجيل اللي طالع ده بقى عنده وعي اكبر وبقى فاهم اكتر وبقى بيسأل كتير ومهتم جدا يعرف جسمه بيحصل فيه ايه. زي ما مثلا المنصة بتاعت نور بنتي بيتكلموا في ماذر بينج، والاب بتاع دليلة بيتكلموا عن الصحة بتاعت المرأة والصحة الإنجابية والصحة الجنسية. طب ما أنا لو هديهم معلومات علشان يبقوا عارفين إن ده بيحصل، عشان لما يحصل لهم ويبقوا فاهمين مامتهم أو خالتهم أو بتتصرف كده ليه، مش الست اتهبلت ومطلعة عنا وخلاص. وده اللي بيحصل، اللي هو ماما مجننانا يعني. بس لما يبقوا فاهمين احتمال ده يخليهم متقبلين اكتر ايا كان اللي انتي بتمري بيه، وده يسهل عليكي انتي المشوار.